شلونكم؟ شو اخباركم؟ رجعت وياكم بفيديو جديد. اليوم حبيت اشوف لكم الطيور. اللهم صل على محمد. الفرخات عندنا كبرا، هي عندنا هاي زوج افراخ، عندنا هنا زوج افراخ صغار هماتين. خاف تقولون جاي يبالغ او شي. هياته شوفين افراخ هياته، شفتوا جو الماية. هذا زوج، وهاي هنا هم بيضين ما شاء الله، اللهم صل على محمد. هذني افراخ هاي رجعت بيضت. هذول افراخ ما شاء الله كبروا. شوفوا هذا الزاجل، رجلاناته سود، حلقه اسود، عيونه سود. هذيك امه قاعدة على البيض، وهذا الفحل هنا الاب، وهذا اخوه. سبحان الله، طلع ابيض ساده بشوية اسود ومحجر مثل ابوه. هذا ابوه، هاي امه. اللهم صل على محمد. ويعض يعض يعض، ما اعرف هسه، هو الوحيد بين الافراخ يعض، واثنيناتهم مبينين بالنسبة لي فحولة. عندنا هذا فرخ ثاني واخوه، هذا اخوه، هذا اخوه. ما يدك تطلع بعدك مخلف، تعال ارجع، تعال ارجع، ارجع. طلع والله ابوه اجى يمه، وهاي امه هم قاعدة على البيض. وهاي هنا على افراخ اثنين ما شاء الله، اللهم صل على محمد تبارك الرحمن. بس هذولا ما شاء الله عجايب، هذولا عجايب. هذا ما شاء الله والله هم يعض يضرب فحولة ما شاء الله. هاي اللي امه فازت 24 ساعة. نشوف الفرخ وين راح. أنا هذا أول مرة يطلع من البرج، اليوم أول يوم له، ما أريد يطلع حتى لا يضيع. تعال ولك، تعال ولك، أنت ما تندل. تعال ولك، تعال ولك، تعال لا تروح تضيع، تعبانين عليك لاميك. راح ارجع يم اخوك، يلا يلا يلا، حتى ما يقدر يصعد بعده. اول مشي له تو من شوية طالع من الحلة او من العش. اللهم صل على محمد. مكحل اما بالزاوية، هذيك امه، هاي امه قاعدة على البيض. اليوم اول بيضة سوت. وهاي الفرخ اخوه هذا، عندي هذاني الصفر، هذول هم ما شاء الله كبروا بس ما يعطوا. اللهم صل على محمد. شك شك شبيك ما شاء الله، كنا ابو، كنا ابو، كنا ابو. نعم بعد الناس الاسبوع الجاي احاول اطلعهم برا. روح بابا روح، روح، لزقت على ايدي، روح. والله نام شوية. عندي هذولاك حمر مثل ما قلنا بالفيديو السابق، احمر عراقي او حمر عراقيات. هذا احمر عادي امريكي مكعكل بس حفاي. الصفر اللي جوا اناثي، هذول الزوج الحمر، مو الحمر اللي هناك العراقيات، هذول زوج حمر مكعكلين حفاي. هذا عشقي، هذا وينه وينه وينه. هذا الاسود المحجل، هذا هسه افراخه طلعوا سابقا اللي افراخه ماتوا. حبيت اطلع افراخ منه لانه الفحل عاجبني كلش، حلو حلو لدرجة. شوف لكم افراخه، افراخه بعدهم لحم. جوا امهم. هاي الافراخ بعدهم صغار، انتظرون ان شاء الله بعد اسبوع ارجع اشوف لكم الافراخ. انت ما تصعد؟ إيه تصعد يم اخوك. تعال اكضك اكضك، شنو الزمك؟ تعلمنا من الاخوان هنا، كضه وكضه. تعال يلا تعال، انت تصعد بوحدك. انت جاهز ما شاء الله، جاهز، بس اضغط بس اضغط. 100% فحولة اثنيناتهم. هذا مبين فحل وهذا فحل. سبحان الله، شنو صار؟ شنو؟ شك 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 شك. هذول الحمر العراقيات او العراقيين. وين جماعة الزواجل اللي يقول لي اذا ما تخلي زواجل واذا ما تخلي زواجل؟ وينك يابا ابو الزواجل؟ اعذرونا، طلعت الطيور حتى ننظف، اعذرونا على مدة التنظيف. سبعة شوية راح انظف. لما جاي تشوفون ما شاء الله، هنا افراخ، هاي افراخ، هنا بيض، هاي افراخ، هناك افراخ، هناك بيض، هناك افراخ، هناك بيض. اللهم صل على محمد. يوم جميل، الجو شمس. اذا تحبون عندي بلبل عراقي هم ندور له على نثية، وجاي نشوف له نثية. اكو واحد بميشيغن بس الظاهر صار يشوف نفسه، طيته 8 اوراق على انثى، هو يبيع الانثى ب750، طيته 800، قلت له اشحن لي اياها، ما جاوبني ولا حب يجاوب. شوف لانه زعل. الشحن تقريبا 80 دولار. اي ما يخالف، رخص شوية، خلي ب700. شنو الصقر يا معود؟ خوفتونا، ابا اجى صقوري. المهم خلي تسوي النثية ب720 دولار وادفع 80 دولار عمي للشحن. عمي ادفع 100 للشحن، 7 اوراق خليه بجيبك. هو قحط عمر اسبوعين بالبول قحط. ليش شايف نفسك؟ لانه بس انت يعني عندك بميشيغان او بامريكا عامة؟ شنو السالفة؟ ما وحيد خطية عازب، ما حبينا نزوجه. ليش هيك؟ ليش؟ ليش؟ ليش يابا ليش؟ 8 اوراق على بلبل، هنا هنا 8 اوراق ضابطة. المهم نرجع للطيور. اللهم صل على محمد. هذا الصديق هذا اشرب اشرب بالعافية اشرب. شوف شلون، شوف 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 شوف. هسه اذا اشوف الافراخ راح يطلعون هيك مثله، اتمنى يطلع لي فرخ ابيض هيك نفسه محجر بس ابيض. طلعوا انثاية ازوجه على اخوه هذاك الابيض، مو الابيض، على اخوه هذاك الزاجل اللي طالع حتى حلقه اسود وعنده رجلات اسود ومحجر بس خفيف. فهذا عنده افراخ اثنين، وافراخ يطلعون ان شاء الله مثله بس ابيض، وهناك راح لنا اسود، فنضبطهم. دا اطلع اشياء جداد، اقشات جدد. هسه هذا زايجة على هذيك الزاجلة اللي قلنا على البيض، وهاي افراخهم، وهذا هاي افراخه، عفوا هذا الاسود المحجر، هاي الطيرة مالته، هاي الطيرة مالته، وهاي افراخه، والمحجر هذا فحلها. تمام، يلا ادعمونا القناة واكتبوا لنا، وتحياتي وسلامي لكم. ان شاء الله ارجع لكم فيديو جديد اشوف لكم الافراخ اللي هنا شلون شكلهم راح يطلع ان شاء الله. ان شاء الله يطلعون هيك حلوين مثل ما اتمنينا، مثل الفحل محجل بس ابيض. يلا تحياتي وسلامي لكم. هل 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 هل. هلا بالصفيقان، هلا هلا ابو الطقطقه. شوف شوف شوف. يلا نختمها. تحياتي وسلامي لكم.